هذا الجبل اللي احنا عليه الآن اسمه جبل عينين، جبل عينين، جبل عينين. بعد ذلك سمي بجبل الرماة. الوادي هذا اسمه وادي قناه، كان المفروض يمشي من هنا بين عينين وأحد، لكن هذه كلها ردية اللي هنا. الوادي كان كذا ماشي حتى شفتوا منطقة النخيل هذيك، وخلفها أيضا هناك منطقة التقاء الأسيال، مجتمع الأسيال، أن الدجال يضرب رواقه عند مجتمع الأسيال. يجي وادي العقيق جاي من الغرب، وبطحان جاي يشق المدينة من الوسط، وقناه جاي، فيلتقوا الأسيال في تلك المنطقة، منطقة زغال. طيب الجبال الثلاثة دي شوفوها دي، هذا جبل صغير شوفوه، في جبل كأنه ملتصق به، وهنا جبل، هذه اسمها الجماوات. الجماوات جماء تضارع، جماء أم خالد، جماء العاقل، جماء تضارع، جماء أم خالد، جماء العاقل. الجبل العريض هذاك هو جبل عير، عير بالفتح، ما هو عير، عير. الفرق بين العير والعير ايش الفرق بينهم في اللغة العربية؟ العير القافلة، واسأل العير التي أقبلنا فيها قافلة تكون من بالليل. أما العير فهو الحمار، ولا يقيم على ذل يراد به إلا الأذلان، عير الحي والوتد. هذا شاهد في البلاغة دائما يستشهدون به. المهم العير سمي عير يقولون لاستواء ظهره مثل الحمار. هذا جبل عير وهو حد المدينة الجنوبي. المدينة حرم من عير إلى ثور. ثور طبعا في كلام كثير.